هتحمل الملف دوت من الريسورسز بتاعت المحاضرة واسحبه وحطه في الأسيتس. نعمل فولدر جديد ونسميه سبرايتس واحط فيه كل الصور بتاعتي. افتح الفولدر، هنلاحظ ان الصورة فيها نوعين من الليزر. اخلي السبرايت مود مالتيبل واعمل في السبرايت اديتور اني اقصهم اوتوماتيك واعمل ابلاي. هنخلي واحد من الليزر هو ليزر بلاير وواحد تاني هو ليزر الانمي. هنعلم على الاتنين ليزر اللي احنا سحبناهم في اللعبة ونخلي sorting layers هو البوليتس والباور اب عشان يظهروا. انا ممكن اخلي الليزر الاصفر بتاع الانمي والليزر الازرق بتاع البلايرز. اخلي الليزر بتاع الانمي يلف في السات اتجاه 180. اسمي الليزر الازرق البلايرز ليزر والليزر التاني الانمي ليزر.